سلام حبيباتي، اليوم عملت لكم تحلية بنينة تهبل. شوفوا كيف ما جات معانا، والله جات روعة روعة. انا عملتها بالكريمة من الفوق، وفي الوسط عملتها بالكريمة بالشيكولا، ومن تحت بال feuilletine. جربوها، تستاهل انكم تجربوها. انا عملتها رمضان ان شاء الله. ودعمونا حبيباتي، اللي خاطي مدعمنا يدعمنا، واللي خاطي مشترك يشترك في القناة، واعملوا لنا لايك وتابعوا الفيديو للأخير باه تستفادوا. ودركا نروحوا مع المقادير. عندي كاس نشاء، عندي سكر، عندي 2 حليب، عندي شيكولا، عندي feuilletine، عندي ملعقة صغيرة تاع la vanille، عندي علبة تاع ياغورت، عندي زبدة الفول السوداني، عندي crème chantilly. أنا بديت بالحليب، أنا ضفت الكاس الأول ونزيد نضيف الكاس الثاني. وعندي ملعقة ونصف نشاء، و2 ملاعق تاع سكر، عندي ملعقة صغيرة تاع لافاني، وعندي الشيكولا وملعقة زبدة. درك انا نحطها فوق النار حتى يعقد معايا الخليط. انا حطيتها فوق النار، وكي دفالي الحليب حطيت فيه الشيكولا باه تذوب، وبعد نضيف له الزبدة ونقعد نحرك مليح حتى ندوب لي الشيكولا ويعقد لي الخليط تاعي. دركا هاو بدا يعقد. دركا انا نضيف له ملعقة تاع زبدة ونقعد نحرك حتى ندوب، وبعد نطفي النار. انا عندي feuilletine، انا نحط وحطيت القوالب تاعي. انا نحط feuilletine هي الاولى، وبعد نضيف عليهم الكريمة. بالطريقة دي شوفوا. وخبطوه هك مليح باه تهبط الكريمة للقاع. انا مليت القوالب تاعي ونزيد نحط في الكاس. وانا دركا راح نزيد نحط feuilletine من الفوق فوق الكريمة، وانا نحط غير في الحاشية باه في الوسط نحط كريمة الكراميل، صوص كراميل. هكا بالطريقة دي. وانا هذا حطيت له القاطو مرحي ومخلطه معاه feuilletine، وحطيت الصوص تاع الكراميل في الوسط. انا لقيته جامد ما حبيتش نخلطه، حطيته هك بعد بالطريقة دي. انا عندي علبة تاع يورت، وكيعود عندكم انا عندي غير هذه، انتم شريو تاع علبة تاع يورت طبيعي، وحطوا crème chantilly في العلبة بعد نفس الكيل. وعندي كريمة زبدة الفول السوداني ملعقة، وبعدين نطلعهم. وقعدوا طلعوها حتى يبيض معاكم الخليط شوي بالشكل هذا. شوفوا درك انا كي طلعت معايا نحطها في la poche. ودرك ها هم القوالب تاعي، مازالت لي انا غير الكريمة نحط لهم من الفوق. بالشكل هذا. تحبوا تعملوهم هكا في الحاشية برك وتخليوه في الوسط باه يبان لكم صوص كراميل. انا عملتهم هك تزيين اختياري، انتم زينوا كما تحبوا. انا هديه ما كفاتنيش، بصح تقدروا تعملوه هك في الحاشية باه تخليو صوص كراميل يبان. شوفوا كيف ما جات معانا، والله جات بنينه وروعه، جربوها تستاهل انكم تجربوها. تاكلوها في السهرة في رمضان وتاكلوها بالصحة. الى اللقاء حبيباتي، باي باي.